انا جاي من مدينه نصر ماشي مسيره الناس دي لما تطلع ايه ده ما حد يجيب دين ام الواد ده من فوق جاي. اضربوش حرام عليكم. في واحد مات ده مش اسرائيل ده مش اسرائيل اللي انتوا قتلتوه ده. لا يا قتلة بس دول مصريين جم دول اسرائيليين واحد مات جوه معلش هنقول ايه لاهله.